غير الماء كتقول لهم فهمتي راه تينوض الشعر. داكوغ، باش بينك وبين راسك تبقى مرتاح. الساط راه فاش كتدخلك واحد 10000 درهم ولا 20000 درهم في الاخر الشهر، خاصك تشدها صاحبي وفيغ بها صاحبي. فهمتي راه ماشي كيسيون ديال شديت. فهمتي علاش نعرف بزاف راه ما فهمتي خدامين وطالع عليهم. سلام دراري بنات، كنتمنى تكونوا مزيان، تكونوا بخير، تكون خدمتكم ترونكيل. كيف ديما كنقول اللي بادي الله يسهل عليه، واللي مازال ما باديش يبدا يتحرك تململ دير شي حركه. على اي كيف ما شفتوا في الانستغرام حطيت لكم اللي عنده شي سؤال يسولني نسى ندير فيديو. دونك هذا هو هذا الفيديو. نحاول ما امكن. درت سكرين لدوك دوك الاسئله ديالكم كاملين. الا زلت شي واحد كنشاطر بزاف فهمتي ربما يكون مره اخرى نقدر نزيد اسئله من راسي كنشوفهم كيطرحوا بزاف ونجاوب عليهم. بون. كيفاش هذا امين القنتسي، اسمح لي بزاف اخي امين الا ما قلتش كنيتك مزيان. قال لي كيفاش نديروا الفيريفيكيشن بلا كارت. اخي امين، خاصك تعرف واحد الحاجه باللي في سيتينغ في البارامتر ديال الفيسبوك عطينك الايدونتيفيون كتلقاه لتحت. داكوغ. كتلقاه لتحت من دير المود باس وتحت من ديك السميه. كتلقاه لتحت كتكليكي عليها. كتلقى واحد اللعيبه ديال ابلود لاكارت ناسيونال. كتصيفطوا ليهم. اللي ننصحك به هو ما امكن حاول اخويا دير الكونت ديالك بالجيميل وبالنمره من الاول. اوكي. حاول ما امكن دير لا دات دو نيسونس صحيح في الكونت ديالك اللي كاين عندك في لاكارت ناسيونال، ديرو في الكونت ديالك وسميو الكنيه بنفس الطريقه. وغارميه واحد 3 جور. دخل فيسبوك، دخل جروباج فهمتي، صيفط الميساجات. ومن بعد بدا تطلق سامارش. غادي تطلق بالاكونت بيرسونيل ومن بعد راه غيطلقوا لك الاكونت. انا كتفتح بيز ماناجر اللي نقول لك مثلا انه كان عندك كونت ديجا وتسد ليك، فراه كتمشي للاكونت كواليتي اللي هي جوده الحساب. كتكليكي عليها الفوق ومن بعد راه كتلقى ديك السيبورت. كتهضر معاهم كيقولك صيفطنا لاكارت ناسيونال. راه كتصيفطو والله يسهل الامور. راه غير هاد المساله كتبغي شويه ديال الصبر وبنادم ما يبقاش مزير في خاطره. شي حل السلع اللي فيهم علامه تجاريه. عبد اللطيف كيسول هذا السؤال وكيسولو بزاف ديال الدراري. خويا عبد اللطيف، بالنسبه للسؤال اللي فيهم لي مارك بحال مثلا اديداس نايك، سيميو تخدم بالفيديو. اوكي. الفيسبوك بعض المرات راه كتغمض عينها لانه عارفه مثلا بحال الدول ديالنا فهمتي المغرب الجزائر تونس، عارفين باللي فهمتي داكشي ماشي اوريجينال فهمتي. ماشي اوريجينال دونك كتلقى سيرفيت ديال نايكي فهمتي هذيك ديال ما عرفتش ديال 199 درهم. هادشي غمدوا العين، ولكن بعض المرات كتكون اخويا كتكون الحمله كيف كنقولوا حمله بحال في الواقع فهمتي. كاين اللي كيبيع لا دروك، كاين اللي كيبيع النفحه، كاين اللي يبيع كذا. النهار اللي كتكون الحمله راه كيهزو. كنتمنى ما تهزش فاش تكون شي حمله وهذا ما كان. مي سيميو اخي كي قلت لك فيديو، ولا حاول ما امكن تبعد انت من هادشي كامل كاع. يوسف، واش فاش يتسد لك حساب فيسبوك كتشري واحد اخر؟ شوف انا نعطيك ميثود اللي كنخدم بها. كاين كونت الاول، كونت الثاني، الثالث، الرابع. داكوغ. كنكونوا خدامين بالكونت الاول عادي كيتسد كنمشيو نخدموا بالثاني. ماشي كنمشيو نخدموا بالثاني وكنساو الاول، لا كنمشيو نهضروا معاهم على الاول باش يطلقوا لينا. سامارش. النهار اللي تتلقى الاول تيتسد الثاني كنمشيو نهضروا نخدموا بالثالث. وكنهضروا تنمشيو نخدموا عاوتاني بالاول. هكا كتقدر تخدم مزيان. فينالمون الساط هادي راه خدمتك فهمتي. خصك تولف عليها فهمتي. سدال الحلام بلاناش بحال هكا. ولف عليهم عندك ما دير. سعيد الرايس كيقول واش ضروري بيسي باش نطلق الاتس؟ خويا الزين، بالنسبه للبيسي ولا فاش كتفتح الاتس ماناجر قدامك كيكونوا بزاف ديال لي زوبسيون، وبالتالي كتبقى مرتاح وكتفرق ما بين الخدمه راه خدمه وما بين شاد التليفون. انا خويا راه ما كنقدرش نركز كاع في التليفون. راه نقدر نكون مثلا باغي نطلق كومبين بديك بوستي كنقاد في البارامتر ديالها وصلني ميساج من عند شي صديق، من عند شي صديقة، من عند عمتك مصيفطة لك تصوير خصك توريها لخالتك. فهمتي غادي تسمح في داكشي تمشي تشوف داك الميساج اللي وصلك. دونك سي ميو بيسي كتخدم مرتاح. سؤال اخر. معاد كيقول شنو الحل الا ديزاكتيفا لك الكونت فيسبوك؟ الحل اخي هو تكونيكتا معاهم. راه عندهم سيبورت. داكوغ. تسد لي الكونت، هضر باللغه العربيه: مرحبا فريق فيسبوك، لقد اغلق فيسبوك حسابي الاعلاني بالامس، اريد حل. يتواصل معك واحد فهمتي. يقول لك اوكي فهمتي راه وقع شي غلط ولا ربما ترى خالف شي سياسه.
طلبوا فهمتي دويما زوين. خصك لا كارت ناسيونال تصيفطوا ليه، ما يقول لك خصك تصيفط البطاقه ديالك. التواصل اصاحبي، راه التواصل هو كلشي، راه متبقاوش مخلوعين. شنو اخر؟ سؤالي للبعض اللي كيركزوا على برودوي تكون كتفهم فيه باش تقدر، كيقول لك زعما خصك تركز في برودوي واحد تتفهم فيه باش تقدر تمشي مزيان. شوف، هما الا قالوا برودوي واحد انا ما كنقولش هاد الكلمه بحال هكا، انا كنقول نيتش. باغ اكزومبل اللي كنتي انت خاي سامي كتفهم في الكوسميتيك، فسي تركز على الكوسميتيك، لانه كتكون على درايه بالقوالب ديال الكوسميتيك، فهمتي بلي برودوي واش هذا ديال البشره المختلطه الدهنيه، فهمتي واش هذا البرودوي صالح للشعر، واش هذا البرودوي سيرتيفي، واش لونزا خرجت لكم ورقه، فهمتي. هكا اخي كتخدم مرتاح، احسن ما انك تمشي تقلب على شجره كيفاش تبيعها وانت ديجا تفهم في النيتش. خويا كاتب ماي اكاونت، ما كاتبش السميه. ملي كنبغي نخدم بالكونفرجن ما كيطلعش ليا البيكسل مناش. هنا يا خويا انت كتخدم بالاكاونت بيرسونيل، هنايا غادي نقول لك حاول تخدم بالبيز ماناجر. الا كنتي كتخدم بالاكاونت بيرسونيل وما عندكش بيز ماناجر، خاصك تحاول ما امكن دير كاستم كونفرجن. كاستم كونفرجن كيفاش ديرها؟ راه غتمشي غطابي كاستم كونفرجن. انا دائما كنقول للدراري ما يمكنش نشرح شي حاجه ديجا مشروحه في فيسبوك. اوكي، عندك شي مشكل نقدر نحلو لك، فهمتي البلان. هادشي ديجا في يوتيوب، كتب كاستم كونفرجن في يوتيوب غيطلع لك كيفاش دير. والحل ديالها بسرعه انك كتمشي كدوز واحد لاشا، وداك اللين اللي كيطلع لك في الاخر ديال تشيك اوت ولا ثانك يو بيج اللي كيطلع لك في الاخر، هذاك اللين هو اللي كتمشي كديرو في الكاستم كونفرجن. كتقول لفيسبوك انا بغيت الناس اللي كيوصلوش لهاد ليطاب الاخرانيه اللي فيها ثانك يو بيج، باش داكشي يكون مريكل. بون غادي نمشيو للسؤال اخر. اوكي، انا عايش في اوروبا، خصني ضروري شركه على حساب سترايب. دراري انا ما كنخدمش اي كوميرس الاي كوميرس الانترناسيونال الدروب شيبين، وما كنخدمش الاي كوميرس في الخليج، انا كنخدم اي كوميرس لوكال هنا في المغرب. الا قدرتي تسولني في شي حاجه في الاي كوميرس لوكال نقدر نجاوبك بكل فرح وسرور وفهمتي النشاط. شي حاجه بحال هكا سترايب ولا مثلا في شوبيفاي، فهمتي في الكونت ديالك في دروب شيبين، حاول ما امكن تسول الناس اللي كيشرحوا دروب شيبين، باش هكا كنبقاو حاطين نقاط على الحروف، كل واحد كيدوي شي حاجه كيخدم فيها وكيديرها، فهمتي، باش ما نبقاوش غير طالقينه. نقدر نجاوبك ولكن جوابي يقدر يكون فيه شي حاجه اللي قديمه وما غاديش تنفعك، داكوغ، حيت تكون هذا الدومين هذا ديال الاي-كوميرس فيه فهمتي الابديت بزاف. قدر اليوم غدا بعدو تخرج ابديت جديده انا نقدر نكون ما عارفاش. أزيد مروان هذا ولد عمي كيسولني أي حاجة كتعلق ببداية ديال التجارة الإلكترونية. الإنسان يلاه باغي يبدا، حيت نتا كتشرح زوين والعالم. بون مروان، بالنسبة للإي كوميرس ديجا قلت لك بلي الإي كوميرس هو أنك هي التجارة الإلكترونية. برودوي ياك كدير لي الإشارات في الانترنت كيدخلوك الطلبات كتكونفيرمي كتوصل للناس. برودوي باغ اكزومبل، انت راك عارف لي برودوي اللي كنخدم عليهم. برودوي باغ اكزومبل شارجور باغ اكزومبل، فهمتي شارجور زوين كتهزو معاك وداك العالم ياك، كتحاول دير لي فيديو زوين كدير لي الاشهار فيسبوك ادز، جوجل ادز، انستغرام ادز، في لي بلاتفورم اللي كتشوف باغي يجيبوا لك الناس يشريو، كتكونفيرمي دوك لي ليد ولا دوك لي كوموند اللي كيدخلوك وكتصيفطهم مع ليفرور ولا مع سوسيتي د لا ليفريزون. هادشي هادي الاي كوميرس، فهمتي، هادو هما لي زيتاب ديالها. بون باش تمشي فيها مزيان خصك تعلم اول حاجه، تعلم كيفاش دير الاعلانات وكيفاش دير البروداكت ريسيرش. هادشي اللي كاين. كيفيه الحصول على حسابات فيسبوك وطريقه الفيريفيكاسيون. طريقه الفيريفيكاسيون قلتها، كيفيه الحصول على حسابات فيسبوك سي ميو يكونوا فيسبوكات ديالك، فهمتي. هادشي ديال كيفيه الحصول تبقى تسبامي ما خدامش. لي مون كلي تاع فيسبوك اد سي بي ام. شوف، لي مون كلي خصهم فيديو بوحدو اخو، وحق الرب، فهمتي، سي تي ار سي بي ام، هاد اللعيبات هادو خصهم فيديو بوحدو. وانا اللي كنظن بكل صراحه، انا اللي كنظن هاد الامور هادو راه ديجا كاينين في يوتيوب، ديجا تدخل غير تكتب غير في جوجل، فهمتي، لي مو كلي فيسبوك ادز ولا مثلا بحال سي بي ام، فهمتي، سي تي ال كل شو هاكشان، هاد اللعيبات هادو بحال هكا راه خير موجودين، فهمتي. خصك تحفظهم، فهمتي. لا الحفاظ انا راه شبت الحفاظه كون حفظتها في الليسي. كيفية الترويج او التسويق للمنتجات ديالنا باش نحصلوا على النتائج؟ كيف قلت لكم فيسبوك ادز هذا
الونابي. سمحوا لي بزاف الا الكنيات ما تنعرفش نطقهم. آه، بالنسبه للفيسبوك ادز، جوجل ادز، انستغرام ادز، داكوغ. تحاول ما امكن تشدهم كيفاش تخدم بالاعلانات، كيفاش تقاد دي فيديو، كيفاش تقاد الاد كوبي، واش خدام مع راسك. كيفاش نطلع ستور نادي فيو كان. شوف، غتحاول ما امكن تقاد ستور ديالك باللون ديال البراند ديالك ولا ديال الستور ديالك اللي نتايا مخيل غي خصو يكون، داكوغ، كيف ما خصو يكون. ومن بعد اخويا غتمشي تقاد واحد الكوليكشن، دوك دي كاتيجوري، اوكي. ومن بعد كل كوليكسيون غادي تسميها، وغادي تحط لي برودوي ديالك بطريقه زوينه، يكون داكشي سامبل. لوبجيكتيف ديال الستور هو تبين الناس ها كيفاش يشريو ها البرودوي، المميزات ديالو. آه آه ديسكريبسيون تكون حاط لي زيماج، السلام. كنت تكون حاط واحد التعاليق لتحت، سيمي يكونوا حقيقيين. فهمتي؟ الا ما كانوش حقيقيين انت اللي درتيهم انت، يكون داكشي حقيقي. ماشي انت تبيع شي برودوي كوسميتيك غير الماء كتقول لهم فهمتي راه تينوض الشعر، داكوغ. باش بينك وبين راسك تبقى مرتاح. الساط راه فاش كتدخلك واحد 10,000 درهم ولا 20,000 درهم في الاخر الشهر، خاصك تشدها صاحبي وفيغ بها صاحبي. فهمتي؟ راه ماشي كيسيون ديال شديتي. فهمتي؟ راه تنعرف بزاف راه ما فهمتي خدامين وطالع عليهم الدم. هادشي راه شي يبيع، ماشي ماشي يبيعش، ولكن بينو وبين راسو راه عارف شنو شي يدير. فهمتي البلان؟ دونك الصاد خصك تدخل غير فهمتي 3000 درهم وفرحان بها. انا باش ندخل فهمتي 10,000 درهم 15,000 درهم قمة الراحة. حتى لي برودوي فهمتي اللي عندي تنشوف دائما تنسويفي مع الكليان. فهمتي؟ شرا مثلا باغ اكزومبل، شرا 100 كليان، فهمتي؟ تنشوف شحال من واحد عجباتو الكواليتي، داكوغ. الا لقيت فهمتي اكثر من 50 اتس اوكي كتبقى. كانوا بزاف اللي مع اكثر من النص اللي ما عجباتش الكواليتي كنبدلها. هكا خايف فهمتي تقدر تمشي مزيان. حيت عاوتاني علاش كنقول اكثر من النص، حيت دائما النسبه المئويه الكبيره هي اللي كتحكم. سينو ولا بقى خرجوك شي 10 فهمتي وسط 100، بقى نقولك هادشي ما عجبناش، الا شبعتي الكليان تقدر تمشي في الخساره. دونك ديما بقى في الوسط فهمتي باش تمشي مزيان. شنو اخر؟ كيفاش نلقاو منتوج صعب الوصول اليه في الاسواق. اوكي، كيفاش نلقاو منتوج صعب الوصول اليه في الاسواق. دابا الا كنتي في السوق المغربيه، خصك دير في بالك بلي اي برودويات كيكونوا هنا في المغرب مثلا في 2021 أو في 2019 كانوا طوندونس برا، ولا في 2000 في 2020. دونك حاول ما امكن انه الانسبيراسيون ديالك تكون برا. فهمتي؟ لي سبايت ولا راك شار، حاول ما امكن الانسبيراسيون ديالك تكون من برا. هكا خويا غتمشي مزيان. سينو الساط انا دائما كنقول واحد الحاجه. انا راه كنبيع داكشي اللي كيتباع فهمتي، والحمد لله خدام به. يعني دائما البريزونطاسيون ديال لي برودوي اللي كتلعب دور كبير. كروم عبدو، كيفاش نفكروا بطريقه مغايره لايجاد البرودكت الاولين، نفس الطريقه اللي قلت اللي جاوج بها عزيز، هي كيفاش نلقاو المنتج الصعيب فهمتي؟ شوف الوينين برودكت شي كيتصايب كتدخلو من برا. باش يتصايب خصك فكره، تدخلو من برا خصك فلوس. فهمتي؟ ما كاينش جوج. ما يمكنش تلقى وينين برودكت في درب عمر، ما يمكنش تلقى وينين برودكت ولا برودوي كيجيب ديال بصح كاين في تيليجرام. الا جاب لك يقدر يجيب لك في 3 ايام 4 ايام، من بعد يطيحوا فيه خوتنا. بح. شنو اخر؟ شو سؤال واحد اخر؟ اوكي. وراني باقا تالفه ما لقيتش برودوي اللي نخدم به. نفس المشكل. نفس المشكل عند بزاف لي برودوي. هادي سمسمه. هاد البنت هادي ظريفه بجد، كاينه في اسبانيا على ما اظن. ما عرفتش واش هي اللي ديجا متبع داكشي اللي كنحط في الفيسبوك. ما علينا. الله يسهل عليك اختي. بالنسبه لي برودوي اختي تيست ولا حاول ما امكن تخصصوا في نيتش معين الكوسميتيك. حاولوا ما امكن فهمتي شوفوا في الحوايج، شوفوا شي حاجه بحال هكا فهمتي، تخصصوا فيها صاحبي، تخصصوا فيها باش تقدروا تخدموا مزيان. اخي اول حاجه عندي بزاف ديال المعلومات حول هذا المجال. كيفاش نختار النيتش؟ النيتش كيتختار اخي بجوج الامور. سواء داكشي اللي كتفهم فيه، ياك، سواء خويا داكشي اللي كتشوفو خدام كتحاول دير فيه طريقتك اللي تشوفو مزيانه. مثلا البنات عزيز عليهم الماكياج، غتمشي اخي تقاد شي حاجه في الكوسميتيك مع شي تعاونيه عندها داكشي بيو، داكشي ناتوريل، داكشي زوين نقي. غتحاول ما امكن تقاد النيت ديالك وتقاد واحد الباكاجين وتقاد تقاد واحد لا مارك خاصه بك، وتبدا تبيع، تبدا دير اشارات، دير الكولابوراسيون. هكا غتمشي مزيان. فهمتي؟
علاش كتشهروا بالتجاره الالكترونيه وكل شيء غيدخل ليها غتكسر المنافسه؟ خويا هذا سميتو ديال روبلوكس، ديال روبلوكس 8192. خويا الروبلوكس السؤال ديالك زوين، واعر نقي. ما نقول لك واحد الحاجه، قسما بالله العلي العظيم شي وسط 1000 كيعرفوا التجاره الالكترونيه، مين اللي كيجربوا؟ اوكي، مين اللي كيجربوا هادشي بتجربه سطرتهم صحابي. وسط دوك 100، خمسة ولا ثلاثة ولا أربعة هما اللي كيمشيو فيها مزيان. فهمتي؟ شي الاخر تبقى يطيح وينوض تبقى يبكي في الجروبات. باش نكون واضحين اخي، يعني شي مساله ديال انه بنادم تيدوي ما تخلعكش اخي. فهمتي؟ بنادم راه فهمتي عزيز عليه يشوف. قليل صاحبي اللي باغي فهمتي يدير بصح، قليل اللي باغي يدير شي حاجه. انا صاحبي راه فهمتي كانوا الدراري فهمتي ماشي صحابي تيبداو طنطن شويه تيقلبوا يبكاو شكال فهمتي وشي تيحبسوا. فهمتي؟ دونك الساط هادشي راه داير بحال البحر. فهمتي؟ داير بحال البحر. فاش تشوف بنادم في الكشكوشه كشير تدخل شويه قليل، تدخل شويه عاوتاني قليل، تدخل شويه تلقى دوك العوامه. فهمتي البلان؟ هذا هو البلان، هذا هو الدومين. دونك بقى مرتاح. فهمتي؟ بقى مرتاح. راه ما شوف راه كلشي كيقرا في المدرسه. فهمتي؟ وكاين شكون اللي قليل اللي كيولي انجينيور، قليل اللي كيشد الاجازه. فهمتي البلان؟ دونك كون دماغ صاحبي. عادي اصلا بنادم ينافسك اصاحبي، يا مرحبا فويتاش حنا كرهنا اللي ينافسنا صاحبي. انا بدا والله شي يعجبني الحال. فهمتي؟ انا راه بعض المرات كنكون مرخي تيصيفط لي شي ساطة في الفيسبوك ولا في الانستغرام، تيصيفط لي شي تصويره ديال الفلوس ولا ديال اللي دخل ولا البيرتشيز. فهمتي؟ الساط راه نوض صاحبي. فهمتي؟ راه تيطلع عليه الناس نوض صاحبي تخدم. فهمتي البلان؟ واش يمكن لي نفيري في فيسبوك بلا هويه مزوره ويقبلها؟ اردوان. خويا انا راه الدراري عارفين ان راه ما عنديش ما داكشي اللي ماشي ليغال. فهمتي؟ ما غنجاوبك شوا حقر. واش شركة امانة كتوصل السلاح حتى للدار تاع المشتري؟ شوف، امانة قبل ما تصيفط فيها خصك تتفق مع الكليان. سلام، واش ممكن الا ما جابش لك الليفرور ديال الامانه تمشي ليه البوسطه؟ الا قال لك صيفط ليه. بعض المرات اخويا راه عندهم شي موزعين راه لا اله الا الله. فهمتي؟ راه موفيز فهمتي افار كاليتي ديالهم ناقصه ما تيديوش للدار. اللي نقدر نوصيك بيه تتفق مع الكليان، وفي الورقه دير لادريس بالضبط فين كيسكن، الحي، الزنقه حدا شي جامع، كتب مسجد كذا كذا. و ديجا انت راه متفق مع الكليان باش تبقى مزيان. هذا ما كان. سيميو امانه تستعملها في لي ريجيون اللي صغار بزاف. فهمتي؟ بحال مثلا كتسمع مثلا نزالة العظم كاينه مثلا في بن قرير ولا شي حاجه بحال هاد. فهمتي؟ هادو هما هادشي فاش فاش تخدم ولا فاش تفكر تخدم في امان. كارت د لا بنك شحال تقدر تحل بها من فيسبوك؟ شحال تقدر تحل بها؟ تقدر تحل بها تخلص بها ماشي تحل بها. شحال تقدر تخلص بها فهمتي ما لا نهايه. تقدر تخلص شحال ما بغيتي ما كاينش مشكل. فهمتي؟ مادام عندك فلوس. غير هي خصك دير في بالك بلي راه فيها الدوطاسيون 15000 درهم هي اللي تقدر تخرج. دونك ما خصكش تفوتها. بلال حط لينا لي نيت اللي خدام هاد الايام. اخويا راه جميع لي نيت خدامين على طول الايام. فهمتي؟ ماشي غير هاد الايام. راه لي برودوي اللي كيكونوا جينيرال هما خاي اللي بعض المرات في دابا ماشي المحل الكبير دير شي برودوي عنده علاقه بحال شي هاشوار مثلا شي طحل اللحم. اوكي انا باش ما نرجعكش اخي بلال. خويا بدر، بغيتك تنصحني واش نكمل قرايتي عاد خديت الاجازه ولا نتوكل على الله في التجاره الالكترونيه؟ خويا السؤال ممكن حتى واحد يجاوبك عليه من غير راسك. الا كنتي تشوف راسك باللي تقدر تمشي في ماستر مزيان دكتور سير اخي الله يسهل عليك. فهمتي؟ كمل. كنتي تشوف راسك الغالب الله هذا هو جهدك اخي. ما نقولش لك اخي حبس، ولكن المهم بين وبين فهمتي جماعة. شوف دير واحد الحاجه، سير فيهم بجوج دقه واحده. فهمتي؟ دقه واحده وخلي الوقت هي اللي تحكم. سامي. سامار قلت لك سامي سامار شاخي خلي الوقت هي اللي تحكم. فهمتي البلان؟ باش تبقى خويا باش تبقى فهمتي باش تبقى مرتاح خلي الوقت هي اللي تخيرك. شي واحد الوقت اللي تقدر تمشي مزيان في الخدمه ما تلقاش هاد القرايه ديال وقت انا فهمتي درتي الفلوس وهاني بدا راه خدام. ماشي انت من الاول غتحكم باقي ما داير حتى حاجه. خويا واش البيسي كيلعب دور في اقفال الحسابات؟ الا كان خصنا نديرو شي حل لهاد الهضره. انا نقول لك، فاش كيكون عندك كونت فيسبوك تفتحو في البيسي تفتحو في التليفون
تشوف شي مثلا فتحتي في موزيلا وفتحتي في فايرفوكس ولا فتحتي في جوجل كروم ولا اوبيرا، راه اخي الفيسبوك تيقول هذا شي خربق، هذا كل مره فاتح ليا من شي صحابك تتسبامي دونك يسدولك. دونك حاول ما امكن تبقى فاتح المسائل ديالك اخي من كونط واحد. اوكي. شنو اخر شو سؤال واحد اخر اخي؟ ما كاينين اسئله اخي الله يشم مزيان بالله. واش ما كتشوفش باللي الا كلشي دخل المجال الاي كوميرس غادي تزاد؟ شنو غادي تزاد؟ ولكن نسبيا انا عرفت النية ديالك في السؤال. شوف اخي، ما راك تلقى حانوت حدا حانوت ومزيان صاحبي، فهمتي الامور. الرزق صاحبي راه ما يحيدوك حتى واحد، فهمتي. يعني اخدم صاحبي، دير شي فكره، دي فرصه دير شي حاجه ما ديرهاش البشر. مالك؟ خلاك البشر راه كل شيء عنده عقل. دونك تمشي دير شي حاجه ديالك خاصه بك. خويا بدر، كنت قلت لك بغيت لي ليفرور كتخدم معاهم في جميع المدن، غنكون غالبا اخي قلت لك من بعد، فهمتي، حيت ما كنتش مسالي دونك ما جاوبتكش. و لي ليفرور راني كنبارطاجيهم، دونك اخي انا نديرهم نبارطاجيهم معكم اخي. سامارش نبارطاجي معكم كازا تيخدم في المحمدية، كازا معكم زكريا تيخدم رباط تمارسلا، أقنعة طراس خراش بوزنيقة، كاين فاس مكناس، كاين طنجة، كاين أكادير، كاين مراكش. طنجة مع تطوان. دونك دابا نبارطاجي معكم هاد الدراري هادو اللي فهمتي اللي مزيانين بصراحة. الروتور بزاف والله. الروتور عنده جوج الاسباب: يا البرودوي ديالك دايرو غالي وكاين رخيص، الناس يشريو من عندك يعرفوه كاين في بلاصه رخيص. يا خويا البرودوي ديالك شي حاجه تكميليه صافي الناس ما تيبغيوش يشريوها اوبليجي. دونك وهي الكونفيرماسيون هابطه. صافي حاول تريتي هاد المسائل وتعرف فين كاين المشكل بالضبط باش تقادو. خطوات انشاء حساب إعلان الاشخاص الذين لم يكن القدره لانشاء شركتهم الخاصه. غتفتح بالاكونت بيرسونيل. اكونت بيرسونيل راه باين، راه عادي. كيفاش نقاد لاندين بيج؟ على حسب فين بغيتي تقادها، واش في الووكوميرس ولا في الورد بريس، ولا بغيت تقادها في يوكان ولا بغيت تقادها في ستورينو. يوكان وستورينو راه ديجا كاين فيديوهات ديالهم. ووكوميرس والورد بريس راه هما كاينين، شوبيفاي حتى هو كاين. دونك اخي هذا سؤال براتيك، دونك طابي في يوتيوب غيطلعوا لك ناس شارحينه بالخشيبات شنو دير تبع معاهم اخي. اوكي. بغينا شي فيديو يكون زايد شويه اخي بدر على البرودكت ريسيرش. نقول لكم واحد الحاجه الدراري، انا خدام في نيتش. عرفتي البرودكت نيتش واحد؟ عرفتي البرودكت ريسيرش شحال هادي ما درتو؟ راه مده الصاد. قسما بالله العظيم، لانه كنشوف راسي عندي ما ندير انا بشي برودكت ريسيرش. غير في شي وقيتات كنبغي نشوف السوق فين وصلات وداكشي كندخل كنقلب. اما انا خدام في النيتش ديالي، خدام فيها على طول ديما مرتاح، فهمتي. راه ما فيش ديك قوش قلب هنا شقع هنا خربق هنا دخل هاد الجروب دخل لهادي دخل لهادي. تنحاول فهمتي غير في النيت ديالي تنحاول نخدم مزيان وصامر. غنمشيو لسؤال واحد اخر. قال لي واحد، قال لي راك 100% نسيتي، غالبا تيهضر على لي ليفرور. اما ما نساك الله يمنساك بالله. كيفاش واحد باغي يبدا يدير اسمه في السوق؟ حنا انا راه ماشي تنديرو اسماء ديالنا، انا راه تنبيع، ماشي عرفنيش بدا نمشي واش نبيع. راك بعض المرات نقدر نكون دزت من حدا شي كليان فهمتي ديجا شرا من عندي وهو ماشي عرفنيش انا تنعرفو. حنا كدير لا مارك ديالك، وباش دير لا مارك ديالك كديرها اخي. اول حاجه خصك تبدا عادي الاعلانات، ثاني حاجه تخدم دي فيديو نقيين، وثالث حاجه اللي هي تخدم مع دي زانفلونسور، ولا تخدم فهمتي اون مانيير كرياتيف. مثلا دير مثلا واحد الجيف واي فهمتي. تحاول مثلا دير مثلا ناس الى طرح عليهم اسئله لا جاوبوا فهمتي ثلاثه الاولين تعطيهم شي كادو. هكا اخي كتخلق واحد الغولاسيون زوينه، والناس تدير سميتك عندهم. نخدم باوتونتربرونور ولا السارل؟ نصحك اخويا بالسارل. داكوغ الا كنتي غادي تفيريفي الكونت ديالك ودوك العالم. اونتربرونور فهمتي عاديه، فهمتي ما غاديش تقدر تفيريفي بها الكونت في الفيسبوك. واش كومباني يو كي تقدر تفيريفي بها بيزنس ماناجر؟ تقدر. كنشوف دراري كيقولوا تقدر، انا مفيريفي ب ب بستاشيو بالار سي فهمتي، روجيستر كوميرس شركه مغربيه. المنتج المربح عينه من التيست. نفس السؤال اللي جاوبت الدراري. كيفاش هذا ميدو؟
هذا ايوب، كيفاش تتعامل مع كليان شرا من عندك، كشر من جوج مرات وكشر العروض الاثمنه؟ صافي. انا كليان مثلا، تحمل هاد السؤال هذا زوين عجبني. شوف، هادشي ديال البيع والعلاقه والريلاسيون ديالك مع كليان زوين بصراحه، فهمتي؟ قليل اللي كيجي وما عليكش اخي ايوب. بالنسبه اخي بالنسبه للغولاسيون ديالك مع الكليان، خصها دائما تبقى مزيانه، فهمتي؟ تبين ليه باللي هو، فهمتي، هو اللي متحكم في البيع اكثر من انت باغي تبيع ليه، باش هكا الناس يبقاو مرتاحين. انا كليان عندي مثلا كيشري انت بحال مثلا برودوي جوج، مثلا عندنا برودوي مثلا كيتباع 193 درهم، الا خدا جوج غياخد الثاني بنص الثمن، فهمتي؟ الا خدا ثلاثه غياخدهم، فهمتي؟ غياخد بحال بثمن جوج واحد فابور، وهي غادا طالعه وليتي تنقص ليه لدرجه يقدر يتزادوا جوج فابور، فهمتي؟ حيت هو ديجا اشترى وخلص، صامارش. الا كليان شرا من عندك وعاود شرا من عندك، الثالث كتحاول دير مع شي روميز. المهم شوف، على حسب الثمن ديال البرودوي باش ما تكوسرش انت. بعض المرات الا اشترى من عندك ثلاثه رابح في دوك ثلاثه، الرابع فهمتي عطيه لي كراتوي، يخلص لك غير البرودوي، فهمتي؟ ولا عطيه لي كراتوي. المهم انت او كيفاش كتشوف المسائل ديالك كيفاش كتشوف المسائل ديالك اخويا في البيع ديالك، وكيفاش في البرايسين، باش ما تضيعش حتى نتايا، فهمتي؟ شي تخرج غير تعادل في البرودوي الثالث ولا الرابع اللي تبيعو ليه، صا مارش اخي، ما عندك ما دير. ما احسن نخدم بوحدي ولا نكون ايكيب؟ صاد، كدير اقل من 15000 درهم في الشهر، خدم بوحدك، فهمتي؟ بخلاصه خدم بوحدك. شوف شي وحده معاك، شي دريه معاك، تقدر تكون فيرمي ليك، والدراري راه كيليفريو. سؤال دروب شيبين، انا ما كنفهمش في الدروب شيبين، كيفاش واحد باغي يبدا؟ اجي جاوبش عليه. ما كرهتش نجيب فيديو في 30 دقيقه بصراحه الاخوان والله. دورة الادز ديجا حاط فيديوهات على الادز في الفلاشين ديالي. الكونفيرماسيون بالنسبه غادي يخدم بوحدو، شي بلاصه يقدر يستافد منها. شوف، الكونفيرماسيون راه ديجا داوي عليها في الكونط عندي، فهمتي؟ قلب على الفيديو ديال الكونفيرماسيون غادي تلقاه. اللي نقدر نقول لك هو الكونفيرماسيون خدم مرتاح، عرف البرودوي ديالك مزيان، دوي عليه مزيان، السلام عليكم، سلام سيدي، كنتمنى تكون مزيان، تكون بخير، فوالا راه شريتي من عندنا هذا البرودوي هذا، كنتصل بك مثلا من الصفحه ديال كذا كذا ولا من شركه كذا كذا. كنقول لك غير باش لا ليفريزون غادي تكون عندك في هذا الوقيته هادي ان شاء الله، الثمن اللي خديتي به الكوموند هي كذا كذا، وعافاك. كونفيرمي معايا غير لادريس ديالك باش ان شاء الله، والنمره التليفون راه هادي باش ان شاء الله يتصل بك الليفرور. صافي، كونفيرماسيون راه عاديه. شوف، برودوي مزيان باغي بنادم غي تيكونفيرمي راسو، فهمتي؟ باش ما تبقاش اصاحبي تبيع راسك العجل، فهمتي؟ كيفاش نلقى سكريبت مزيان؟ سعيد الرايس نفس السؤال ديالك. لا، كيفاش نلقى سكريبت مزيان؟ هو هادشي اللي قلت لك. شوف، السكريبت هو انك عارف البرودوي مزيان، فهمتي؟ الهضره راه كل كليان الهضره معاه، تقدر تدوي مع كليان ضاحكه تضحك معاه انت، فهمتي؟ دونك ما تحفظش، عارف البرودوي ديالك، عارف الديلي ديال لا ليفريزون، عارف البري، السلام عليكم، ساليتي كلشي. واش الزبون ضروري تهضر مع ابل في المرحله ديال الكونفيرماسيون؟ اوبليجي تهضر ابل، داكوغ؟ الا ما جاوبكش خلي ميساج من بعد تهضر ابل. أه انا عايش في اوروبا، خصني ضروري شركه حساب سترايب. خويا، سترايب تحاول ما امكن تسول شخص اللي ديجا، فهمتي، تيخدم دروب شيبين، ولا يعطيك البلان ديال سترايب، حيت نقدر نقولك شي حاجه قديمه، فهمتي؟ الدومي في الابديت بزاف. لي مو كلي ديال فيسبوك ادز، لايك سي بي ام، سي تي ا، الكول شو اكشن، هادشي خصو فيديو، فهمتي؟ وكنشوف انا باللي ديجا شارحينهم الدراري. دخل كتب لي مو كلي فيسبوك ادز ولا جوجل ادز، فهمتي؟ ولا ديجيتال ماركتينغ مو كلي، غيطلعوا لك بزاف. دونك اخي، سير شوفو. زيد مروان خشم بهذا السؤال، قال لك اي حاجه كتعلق بالتجاره الالكترونيه. مروان، شوف، انا ديجا قلت لك التجاره الالكترونيه، مروان ولد عمي، دونك غنجاوبونا قدامكم. التجاره الالكترونيه تكون عندك برودوي، كدير ليه الاعلان، ياك؟ كيدخلوك لي كوموند، دوك لي كوموند كتكونفيرمي من ابل، او من بعد ما كتكونفيرمي من ابل راه كتمشي اخي الزين، او كتصل بالليفرور، فهمتي؟ تعطيهم ليفرور هو اللي تيوصلهم للكليان. صافي، هادي التجاره الالكترونيه. دونك شنو خصك دير؟ خصك تقلب على البرودكت ريسيرش، تعرف كيفاش تقلب على لي برودوي. والحاجه الثانيه هو انك اخي تحاول ما امكن ت...
تعلم كيفاش دير الاعلانات سور فيسبوك سور انستغرام سور جوجل ادز، هكا غتمشي مزيان. بون دراري، الاسئله ديالكم كانوا مزيانه، اللي يسمح لي بزاف اللي ما جاوبش السؤال ديالو. تلقاو فيديوهات اخرين، اسئله اخرين. بيس اند لوف، شكرا لكم بزاف. تشاو، عشرة 30 دقيقه وانا كنهضر، شحفت. ان شاء الله الدراري.